السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوانا الكرام، كي دايرين؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ موضوع اليوم إن شاء الله بحول الله بغينا نخصوه بعض الناس اللي قال لك غادي نبداو. كاين شي ناس عيطوا لي في التليفون، خداو نمره التليفون ديالو، عيطوا لي قال لك اودي راه بغينا نبداو، شحال ديال راس المال يقدر يقدنا في هادشي الا بغينا نديرو هذا المشروع؟ بالنسبة لكم الاخوان، انا غنشرح لكم واحد القضيه. انا فاش بديت هنا في هاد la ferraille، فاش بديت في هاد المجال ديال الكرا، فاش بديت خدام فيه كنكري، ما درتش واحد راس مال اللي نقول هذا زيد خصصت واحد راس مال ديال البيع والشراء وراس مال ديال الكرا. لا، انا خلطت، يعني خلطت وخلطت، يعني تنبيع كنكري، يعني كلشي دايز. قضية الانسان لا بغى يشوف راس المال، شحال راس المال اللي غادي يدير، انا غنقول لك اخويا وغنفسر لك واحد الامور كيفاش تمشي معاها. يعني راس المال ماشي الضرورة راس المال يكون عندك كبير عاد تبدا انت مشروع. ما يمكنش. الا بغينا نديرو هكا ما غنخدموش. بالنسبة لك عندك اخويا، هادشي راه معروف، يعني غنوجد واحد 40,000 درهم او 50,000 درهم، هذه هي ال maximum لتحت. هاد 50,000 درهم غنفصلها لك كيفاش تخدم بها. يعني انت بدير واحد المشروع ديال انك بتكري matériel ديال البني، هو 50,000 درهم، قلة حاجة هي 50,000 درهم، يعني montant هابط، ولكن مع استمرار الخدمة وبنادم يمشي بشوية وغادي وكذا، راه من القدام ان شاء الله يقدر ذاك المشروع يكبر ويزيد لقدام ويولي راس المال غليظ. بالنسبة باش نفسر، انا دابا عندي 50,000 درهم، جمعت واحد 50,000 درهم او عندي واحد 30,000 درهم وتسلفت واحد 20,000 درهم او 30,000 درهم، ولات عندي واحد 60,000 درهم. يعني اخويا، اول حاجة هو انك تدبر على واحد المحل اللي هو يكون قريب لشي تجهيزه او شي شارع تيدوز منه الانسان. ملي غندبر على هذا المحل، ندبر عليه في واحد شوية ديال يكون هابط شوية في الكرا، باش ما كان الكرا هابط شوية راه مزيان. يعني ماشي من الضرورة ان يكون عندك محل انت في قلب المدينة او لا في وسط التجهيز اللي كاين، لا، يكون خاخر شويه، هو يكون في الطريق الكبيره، كيف تنقولوا الطريق كبيره، حيت الانسان اللي تيكون دايز راه تيشوف المحل. ملي كنشدو خويا هاد 50,000 درهم او 40,000 درهم او 60,000 درهم، كنمشيو كنشريو منها واحد 100 ديال المادري، 100 ديال المادري فيها 50 3 و50 ديال 4. كنديرو واحد 200 ديال ال sabotage، كنديرو واحد 100 كمثال ديال ال chandelle، كنديرو واحد 100 ديال ال fourchette و100 ديال الشرجوان. حنا غادي نفسر لكم الثمن ديالها تقريبا. يعني الا درنا 100 ديال المادري 100، درنا 200 ديال ال sabotage، درنا 100 ديال ال chandelle ديال الحديد، هاد 100 في 200 في 100، ال chandelle ديال الحديد والمادري عندنا فيه 100 100 هي 200. 200 الإخوان، إلا كتكرا ب2 دراهم، إلا كانت مدة من 15 يوم لتحت راه 2 دراهم، يعني فوق 15 يوم الفوق راه كتكرا بدرهم ونص. نديرو حنا كمثال، حنا غنكريوها ب2 دراهم في 15 يوم، 2 دراهم في 15 يوم 200، 100، 400 درهم. عندنا 200 ديال ال sabotage كتكرا بدرهم، هي ال fourchette ديالها كتكرا بدرهم، يعني عندنا 200، عندنا 400 درهم رابحين، 400 درهم ورابحين 200 درهم هي 600 درهم، 600 درهم في النهار. عندنا ال fourchette وعندنا الشرجوان، 200 200 ديال ال fourchette و 200 ديال السرجوان كتكرا ب 10 ريال، يعني عندنا 100 في 100 هي 200، عندنا 100 درهم، 100 درهم نزيدوها على 600 درهم على 700 درهم. 700 درهم الاخوان. انسان يربح 700 درهم في النهار، واش ما غاديش يدير مشروع؟ ما غاديش يكبر المشروع واخا يبدا 30000 درهم او 40000 درهم؟ غير عندنا 700 درهم في النهار. وخليني من ديك الهضرات يقولوا لا، دابا هي تقول انت 700 درهم. لا، شو 700 درهم باش تربحها راه خصك تخدم عليها. هاد 700 درهم راه خصك تمشي دير واحد carte visite وتمشي عند الناس اللي عندهم، كاين اللي كيبان لك شي projet، شي فيلا او شي projet. هادشي تنهضر على ال projets الصغار. كتمشي عندو كتعطيه carte visite، تقول له انت خصك شي حاجة ال matériel، راه كنكري matériel. يعني خصك تخدم انت راسك بيديك، ماشي غادي دير محل وتبقى تبرق في عينك وغادي تجي عندك. لا، عاون انت راسك بيديك، تربي ال client. شد carte visite ودور عند الناس وقول لهم اودي عندي ال matériel كنكريه، ويجيو عندك الناس وبدا يعيطوا لك في التليفون وانت خدام. الا ربحنا 700 درهم في النهار الاخوان، راه واحد كدا 20000 درهم في الشهر. هاد كدا 20000 درهم في الشهر غنخدم ناكل منها شوية ونجمع انا منها. الا جمعت، الا غتخرجها بالزربه، ملي غتخرج هاد البركة تولي تربح انت هاد العدد في هاد ال montant هذا، وهاد ال montant ما غاديش يقتل عليك حتى 60000 درهم، ما غاديش يوصل على هادشي اللي تنقول لكم. هاد ال matériel ما غاديش يقتل 60000 درهم، ما وصلش حتى 40000 درهم. ولكن ملي كنديروا هاد ال montant يعطيك 700 درهم في النهار، راه غادي نطورو، راه غناكل منه شوية ونجمع منه شويه، وداكشي اللي جمعت منه نعاود نشري سلعه نحطو، واني عايش، اني واكل وتنجمع. واحد الوقيته غتلقاها في راس مالك واحد 30 مليون ديال ال matériel، وتولي كتدخل واحد 60000 درهم في الشهر. شتي طريقه الخدمة الاخوان؟ ولكن الخدمة خصكم تخدموا عليها، يعني خاص الانسان يخدم على الخدمه، يعني ندور على، ماشي غندير ندير محل ونريح في محل ونبقى نتسنى تيجي عندي واحد. لا خويا، ملي حدك انت يلاه جديد، ندير واحد الموتور وندير واحد carte visite وندور على صحاب الفيلات واللي شاد شي projet، نقول له راه عندي ال matériel ديال الكرا، وتبدا الانسان تيعيط لك. ملي كتكري تولي تشد من عند هذا، تيبغى عندك 15 يوم، كيخلصك 15 يوم. هذيك 15 يوم غنشد ديك البركة ديالي وغنجي نحطها ونزيد عليها ثاني، وغادي الامور ندوز هاد الشهر، ندوز شهرين، 3 شهور، نجمع داك ال montant اللي جمعت انا في هذيك 3 شهور. اسيدي شريت لي انايا 20000 درهم في 3 شهور، 20000 درهم واكل. نهز هذيك 20000 درهم ونمشي نشريها matériel، ونعاود انا داك ال matériel تولي تيعطيني الرباح، وتنتم غادي بحال هاد الامور هكا. واحد الوقيته غنلقى عندي انا 30 مليون و 40 مليون ديال ال matériel محطوط عندي في المحل. شتي الاخوان كيفاش طريقه الخدمه؟ اللي بغى يبدا في هذا المشروع يتبع بحال هاد النصائح، واللي بدا في هذا المشروع يستشر ومرحبا، حنا على الراس والعين. اللي بغى يستشر في شي كلمة ولا شي حاجة ولا في شي بغى شي معلومه، حنا موجودين. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو ان شاء الله جديد ثاني.